واحد المساله، هاد الايامات ولات كتروج بزاف، يعني ولات لغة عاوتاني جديدة جاتها لنا الحكومه. الحكومة كتجيب لنا شي لغات كتعلمنا الترام، ها شي كلام تعلمنا، يا سلام. عرفت شي واحد مثلا قرا برا وضرب تماره مسكين، الوالدين صرفوا عليه وخدا ديبلوم كبير، عوض باش يبقى خدام تما مصور الفلوس، قال غندخل لبلادي باش نخدم في بلادي. ما خصناش نقولوا ليه شكرا ومرحبا بك في بلادك، خصنا نقولوا ليه بصح. ولا شي واحد مسكين خدم وكان مزيان ومعقول وجاب الفلوس وبغى يستثمر في البلاد، ما خصناش نقولوا ليه مرحبا بك، خصنا نقولوا ليه بصح. يعني كلمة بزاف ولات كت remplacer الاخلاق والادب. هادشي اللي كاين، بزاف علينا كاملين، بزاف الا حنا صوبنا شي حاجة زوينه، بزاف. هذا بزاف ولات مهم، خصكم ديروها في دماغكم، يعني كلشي غيولي بزاف. شوف la لغة شحال زوينه. ايوا السيد الوزير، ملي غادي نبداو نقولوا بزاف ديال الرأيات، حتى انت ملي غتجي تقول لنا رانا حققت ونجزت ودرت وكذا، غادي نقول لك بزاف. هذه راه بلادك وخدمتك، هذه هنا خدمتك. اما الا ما خدمتيش هاي وما درتي حتى زفته، ما خصك تلقى لنا شي كلمة اخرى اللي خصنا نقولوا. abonnez، ماشي غير تفرجوا وتمشيو، abonnez معنا باش.